السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نستكمل مع حضراتكم محاضرات مادة التصميم. المحاضرة السابقة تكلمنا عن الماجنتيود كونفرتر ومرينا بطريقة وأسلوب جديد للتصميم بكيف ممكن نستنتج المعادلات الأخيرة المبسطة ومنطقية من السؤال دون المرور باشتقاق المعادلة من خلال التروث تيبل ومن خلال الكارلوف ماب. يعني قبل أن نستكمل باقي محاضرات الفصل الرابع الفصل الخامس أريد أبين أنه مثل ما قلت الديزاين عندنا أناليسيس. الديزاين عندي مشكلة وأريد الدائرة اللي تحل هذه المشكلة. الأناليسيس هو عكس الديزاين تماما. تجيني دائرة تقول لي هذه الدائرة هي عمل مالتها شنو؟ المقصود بالعمل مالتها شنو؟ أنا أستخرج المعادلات أستخرج التروث تيبل اللي تبين العلاقة بين الأوتبوت والأوتبوت من خلالها أقدر أحكم شنو الرابط بين الأوتبوت والأوتبوت. فإذا نقدر نقول بهذه المحاضرة على موضوع الأناليسيس of logic circuits وليس الديزاين. Analysis possible. The analysis of combinational circuit is the reverse process to the design of combinational circuit. It starts with a given logic diagram and end with a set of Boolean functions called truth table. إذا عندنا الدائرة وبالنتيجة نوصل إلى معادلات وتروث table that describe the operation of the circuit. It means the relation between output and input. To obtain the output Boolean functions from a logical diagram, proceed as follows. إذا خطوات الأناليسيس هي هذه. خطوة label with arbitrary symbols all gates output that are function of the input variable only. إذا لما تكون عندي دائرة مراحل متعددة أبدي من البداية أرقم بتعطيني variables عشوائية الgates اللي مرتبطة ارتباط مباشر بالinputs that are function of the input variables only. Input variables only. Obtain the Boolean function for each gate. إذا الأرقام الأوتبوت من الgates اللي مرتبطة ارتباط مباشر بالinput فقط. وجد المعادلة مالتها. الخطوة اللي بعدها. Label with other arbitrary symbols. With other arbitrary symbols, those gates which are a function of input variables and or previously labeled gates. Find the Boolean function of for these gates. الخطوة اللي بعدها أجي المرحلة الثانية من الجيتس. اللي الأوتبوت تعتمد على الانبوتس بصورة مباشرة وعلى الأوتبوتس اللي استحصلناها من المرحلة الأولى. اللي من الخطوة الأولى. أيضا وجود المعادلة بتاعنا. الخطوة الثالثة repeat the process in step 2 until the output of the circuit are obtained. أيضا المرحلة اللي بعدها واللي بعدها واللي بعدها إلى أن نوصل إلى الإكسبريشنز للمعادلة النهائية للأوتبوت النهائي. By repeated substitution بعد ما وصلت المعادلات by repeated substitution of the previously defined functions obtain the output Boolean function in terms of input variable 1. بعدها الأوتبوت هنا عوضت دلالة الأوتبوت الوسطية هنا واللي دورها عوضت بدلالة الأوتبوت الوسطية هنا واللي بعدها إلى أن نوصل إلى الأوتبوت. فبالنتيجة الأوتبوت حتكون بدلالة الأوتبوت. بعد الأوتبوت أو الفاريبلز اللي افترضتها الأربيتراري فاريبلز الوسطية اللي افترضتها خلال الحد كلها تلغى وتعوض بدل عنها الأوتبوت. فتكون الأوتبوت النهائية بدلالة الأوتبوتس فقط. مثال Analyze the circuit shown in figure below and obtain its Boolean function. الحل مثل ما تشوفون الرسم عندنا هنا ممكن نركز لاحقا على جزء من عنده. We note that the circuit has three inputs. نحن عندي ABC متكرر. إذا عندي الانبوتس هي A وال B وال C.
and two outputs عندي F1 و F2. إذا عندي الأنبوت الرئيسي هي ABC والأوتبوت هي F1 و F2. فالنتيجة المفروض المعادلة راح تطلع عندي F1 بدلالة ABC F2 بدلالة ABC فقط. And also there are intermediate symbols. هذه احنا نربطها. احنا نضيفها خلالها. نبدي من قبل منها. هذه T1 T2 T3 T4 T5. هذه المرحلة الأولى اللي فيها الأوتبوت الانترميديت أوتبوت وتبقى ارتباط مباشر بالأنبوت. لاحظوا T1 بدلالة ABC T2 بدلالة ABC T3 بدلالة AB T4 بدلالة XC T5 بدلالة LB بس. هذه الخطوة الأولى. خلاص هذا الآن الثاني وجد المعادلات مالتها. الخطوة الثانية أجل المرحلة اللي بعدها. المقصود فيها هذه وهذه. هذه حتكون بدلالة هذه حتكون بدلالة T3 T4 T5. هذه حتكون بدلالة هذه الأنبوت وهذه الأنبوت. اللي هم أيضا بدلالة ABC. المرحلة اللي بعدها وجد معادلة الأول بدلالة T6 و T1. وجد معادلة الF2 بدلالة الF2 R. دلالة الأوتبوت. شرحت لنا هذا أنا أترسم بصورة مصغرة حتى يكون واضح من التفصيل. The outputs of gates that are a function of inputs variable only. هي T1 T2 T3 T4 T5. نحن نرسم T1 هي الآن يعني ال A من B و C. T1 تساوي A في B B C. T2 تساوي A زائد B زائد C. T3 تساوي A في B. T4 A في C. T5 B في C. لاحظوا وياي هنا مثل ما تشوفون المعادلات T1 A في B في C. T2 A زائد B زائد C. T3 A في B. T4 A في C. T5 B في C. هاي المرحلة الأولى. نجي المرحلة الثانية اللي بعدها. The output of the gates that are function of input variables and previously labeled. المقصود بالpreviously labeled هي T1 T2 T3 T4 T5. previously labeled gates are ايش عندي؟ عندي هذا اللي هي F2. هذا الطرف اللي هو نفسه F2. الF2 حيكون بدل T3 T4 T5. الF2 تساوي T3 زائد T4 زائد T5. وش عندي؟ عندي T6. T6 اللي هي T2 في F2 بار. مثل ما تعرفون هنا عندي F2 اللي هي T3 زائد T4 زائد T5. وعندي T6 اللي هي T2 في F2 بار. وش عندي بعد ايضا تحت فوق هنا؟ الF1 اللي هي الاوتبوت النهائيه بدلالة T6 زائد T1. F1 يساوي T6 زائد T1. المعادلة الثالثة الأخيرة F1 يساوي T1 زائد T6. الآن نرجع بعد substitution. أعوض بدلا عن T1 و T6 و T2 و T3 و T4 و T5 وهكذا بدلالة ال A B C. أعوض بدلا T intermediate variable بدلالة ال A B C. مثل ما تشوفون هنا the output Boolean function F1 and F2 اللي هي تهم in terms of input variables S. لاحظوا وياي F2 مثل ما ذكرنا سابقا اللي هي T3 زائد T4 زائد T5. بدل T3 أعوض A في B في المسألة اللي جبناها سابقا. بدلا عن T4 أعوض A في C. بدلا عن T5 أعوض D في C. فإذا ال F2 يساوي AB زائدا AC زائدا BC. ثلاثة الأوتبوت هذه هي ثلاثة الأنبوتس فقط. T3 T4 T5 كلها. الآن نجي إلى الF1. الF1 اللي هي ثلاثة T6 و T2 والT6 اللي هي ثلاثة F2 مع T2 إلى آخره. لاحظوا وياي الF1 ثلاثة T1 زائد T6. أعوض بدل الF1 ال ABC ال T1 سوري هي A B C. بدلا عن ال T6 أعوض بدلا عنها F2 بار T2 مثل ما استخرجناها سابقا. فبدلا عن ال T6 أعوض T2 في
F2 بار. ال G2 واضحة بالنسبة لي هي A زائدا B زائدا C. ال F2 بار اللي هي الكومبلمنت مالت ال F2 عندي AB زائدا AC زائدا BC AB زائدا AC زائدا BC الكل بار. الآن هذا البار يتوزع على أقواس بالدي 1 مثل ما تذكرون. فهذا نفسه ينزل أي بي بي سي، هذا نفسه ينزل أي زائدا بي زائدا سي. الآن هذا البار يتوزع على هذا الجزء والدورة يتوزع على الأطراف، الجمع يتحول إلى ضرب، وهذا البار يتوزع عليهم أيضا من أوسع الداخل، الضرب بيناتهم يتحول إلى جمع، يصير عندي أي بار زائدا بي بار سي، هذا الجمع صار ضرب، أي بار الضرب يصير جمع زائدا سي بار، هذا الجمع يصير ضرب في بي بار زائدا سي بار. الآن A زائد B زائد C أوزعها على الأقواس هذه يطلع عندي هذه المعادلة. أبسط هذه المعادلة في الصورة أنزلها إلى أجزاء، نأخذ C بار في C بار هي C بار تكون X في X هي X، هذه C بار طلع C بار هذا المشترك، من B بار C بار A بار C بار، فهذه كلها تلغي فعندي C بار زائد أي بار إلى أي بي بار إلى آخره. أستمر بخطوات التفصيل مثل ما لاحظتم هنا. بالنتيجة المعادلة حتكون عندي بها الصورة F1 تساوي أي بي سي زائدا أي بي بار سي بار زائدا أي بي سي بار زائدا أي بار بي بار سي. ولاحظ أخيرا قبل أن نبدأ هذا السؤال، هذه المعادلة وهذه المعادلة ذكرنا بهذا. إذا تلاحظون الأف اللي هي AB زائدا AC زائدا AC، هذه ذكرنا الفول آدم، إدارة الفول آدم لما استخرجنا معادلة الصم ومعادلة الكم. واحدة منهم تمثل لي معادلة الصم، واحدة منهم تمثل لي معادلة الكم. فإذا هذه كائنات تمثل كأنما التركيب الداخلي، structure الداخلي لدائرة الفول آدم. We note that the circuit is a full Adam with F1 being the sum output and F2 the carry output. F1 يمثل دائرة الصم والF2 يمثل دائرة الكاري. الآن استخرجنا المعادلات النهائية. واحد ممكن نستخرج التروث table. The truth table of the circuit can be easily obtained from the Boolean expression of the circuit output. مثل ما استخرجنا الاوتبوت T1 T2 T3 T4 T5 T6 ومن بعد استخرجنا الأف1 والأف2. أيضا نقدر نبني التروث تيبل بهالصورة. ممكن نوضع الانترميديتس اوتبوت ضمن التروث تيبل، لكن اللي يهمني فقط النتيجة النهائية هو الاي بي سي مع الأف2 والأف1 فقط. اللي يهمني بالنتيجة النهائية الاي بي سي مع الأف2 والأف1 فقط. الآن عندي الاي بي سي في فاريبلز، أتمنى احتمالات من الصفر إلى السبعة. عندي كيف حسب المعادلة اللي أخذناها سابقا بالمثل في هذا الفورم مالتنا الجي 4 هذا الفورم حسب الاكسبرشن اللي أوجدناه سواء الآن أو أو أي لوجيستات أخرى. الجي 5 كذلك. بعد الأف كل بلانات مثلا الجي 3 والجي 4 والجي 5 هذه المعادلة مالتنا. أخذنا الكومبلمنت مالتنا راح كل فاريبل أخذ الكومبلمنت مالتنا أمامنا. يعني الأف بار أحتاج لاستخراج الأفضل. الآن الجي 6 أخذنا على الجي 1 والجي 2 أيضا استخدمتها لإيجاد جي 6. بعد الجي 6 مع الأف 2 استخدمت لاستخراج الأف 1. اللي يهمني بالنتيجة النهائية واقع الحال والأف 1 والأف 2 مع الأنبوت فاريبلز كمثال. لكن ممكن أستخدم جي 1 جي 2 جي 3 جي 4 جي 5 جي 6 كإنترميديتس أوتبوت استخراج الأوتبوت النهائي. هذا المثال شرح عملية الأناليسيس. شو ممكن عندي دائرة أستخرج من خلالها المعادلات والتروث تيبل. هذا نأتي إلى محاضرة نهاية محاضرة هذا اليوم اللي كانت بخصوص الأناليسيس أوف سيكوينشال سيركت. نقطة مهمة تروح بالأناليسيس. الأناليسيس أكسبيس على المعادلة والتروث تيبل. عادة يسمون شيء موضوع بالدرس
ريفرس انجينيرنج اسلوب الحل انه ابدي ارقم الانترميديت اوتبوت وسطيه ابتداء من الانبوت انتهاء من الاوتبوت، وبعدها اهمل الانترميديت اوتبوت هذه اختراق الانبوتس.